المهم اخوتي، انا غنبقى نعاود لكم القصص هنا. فين ما نخرج نتمشى شي 100 متر، شنو هي القصة اللي كطرا؟ غنطلع. المهم غادي نبدا لكم بهادي بلا ما نرجع داكشي اللي كيطرا، زعما اللي طرا قبل او لا البارح او لا. المهم دابا انا خوتي بغيت نعرف غير حتى لاينا درجه تنبان البنادم victime، حيت راه كل نهار قصه، كل نهار قصه، وبالرجوله داكشي ما كيتسالاش. انا جاي وحده دابا اصلا انا كنخرج ساد ودني. المهم جات: عافاك، واش انت ساكن هنا؟ اه، ساكن هنا. عافاك، راه عندي واحد المشكل. شنو اختي؟ شنو هو هذا المشكل؟ الساطا iPhone. المهم ثلاثة الكاميرات بلا ما ندويو. المهم راه غيكون ما بين ال 11 و حتى ال 14، واخا 14 ما يمكنش. l'iPhone الحطه مزيانه، هادي كلشي هو هذاك حتى لهنا. راه شوف، انا راني جيت باش نشري فلوس من التجاري وتسرطات ليا la carte. الا كنتي ساكن هنا بغيتك زعما ديبانيني بشي حاجه. واش يجيك بنادم بواحد الوجه ديال انه ما تيعرفكش، واخا هو تيعرفك، انه ما تيعرفكش: عافاك، تسرطات ليا la carte، كنتي تقدر تعاوني زعما، انا نضمنك بشي حاجة نخليها عندك حتى الغدا. انا راني خدامه غا هنا، انا بنت بلا من انا بنت كازا خدامه هنا، عافاك الا قدرتي تعاوني. المهم what the fuck، واش لاينا درجه بنادم تيشوفك victime؟ ما فهمتش انا، راه تنتخيل. ما اختي سمحي لي، ما تنسش معايا liquide، اصلا كنخلص غير التليفون. بدا السيارة احسن حاجة درتو هي ديك Apple Pay. بالرجوله من الان فصاعدا ما كاينش ال liquide، no more، no more liquide من الاخر. لحقاش شحال من مرة راه بنادم تيحرجك. راه كتقدر تكون جالس في شي بلاصه، في شي espace مثلا، تكون جالس في قهوة او لا هذا، وتيجي بنادم تيجلس حداك. خويا كتحسب صافي، كتادي، كتقوم بالواجب صافي، واخا كتكون عارف انه انت منصوب عليك. ودابا منين اختي انت ذكية حتى لهاد الدرجة وجاية باغا تنصبي عليا؟ انت ذكية لدرجة انك ما عارفاش راه كاين بزاف ديال الطرق ديال انك تجبدي فلوس واخا مشات لك la carte. راه كاين transfert express، كاين بزاف ديال اللعيبات، تصيفطي virement تجبديه غير بالكود، او تمشي تقدري تجبدي فلوس غير من بنت لي. انا جيت نصب عليا، فهمتيني؟ انا عندي قرون، انا حمار، فهمتيني؟ راه حشومه، والله الا راه حشومه. راه هادشي ما كيضحكش، ولكن راه والله حتى هادشي راه المرض، والله حتى المرض.